كله مروان، الله جابك. خير، شكو؟ ايش عندك؟ مروان، معزوم يم جماعتي واريد السيارة مالت ابوي حتى اروح بيها. واني معزوم؟ لا. مروان دنجب، هو انا بالقوة عزموني. هسه شنو؟ اريد السويج. والله انا ما علي، سويج يم ابوي، واذا تريد انت روح اخذه. ها، اي انا اخذه، ابوي كلش يحترمني وبس اقول له على شغله ينفذها الي. يلا لعد روح جيبه. ها. شنو ها؟ انت مو تقول راح اروح اجيبه؟ يلا روح جيبه. اي اجيبه. يلا روح جيبه. خرب انه، ماشي، انتظرني وشوف ايش راح اسوي. يا يابا. ابوي ميت. باسمي وباسم عشيرتي اعزي، اعطيني اسم الميت بسرعة. يابا، ابو صديقي، ابو صديقي مات. يعطيني اسمه خل ننشر. يابا ما تعرفه، ما تعرفه، ما يجينا. اها، الله يرحمه، الله يرحمه. هسه بس اريد اعرف انت عليش تبكي يمي؟ يابا غير اريد اروح له. إي ما تروح له، من كاظك؟ روح سلم عليه وتعال، غير صديقك هو ابوه ميت. يابا ما عندي سيارة، بيش اروح له؟ يا معود وقعت قلبي. هسه اعطيك السويتش وروح. وين السويتش؟ هاك هذا السويتش، روح سلم عليه وتعال. لك عوش، مشكور يابا مشكور، راح اروح اسلم على صديقي ابوه متوفي. الله وياك، الله وياك.